السلام عليكم الاخوان والاخوات والحباب وكاع متابعي كرة القدم. اذا جينا في فيديو جديد نتحدثوا فيه على شكون الاقرب للترشح لتنظيم كان 2025، واش المغرب او الجزائر؟ فبكل صراحه كاينه بزاف ديال الامور اللي هي يعني خرجت اخبار وبان المغرب يعني غادي يستقبل هذا الكان، ولكن كاينه عوامل اللي هي بزاف ديال العوامل اللي كتخلي الكاف ترشح بلد على بلد اخر. فخليكم معنا. فاهلا بكم من جديد. فكما قلنا يعني المغرب والجزائر هما الاقرب للتنظيم يعني كان ديال 2025، ولكن الكاف كتعتمد على بزاف ديال العوامل باش انها تهدي طرف ينظم على طرف الاخر. فكنعرفوا بان الشروط ديال الكاف لتنظيم الكان ديال 2025 شروط بسيطه، لان في دفتر التحملات كطلب واحد الطلبات اللي هي ماشي كطلب كما كنسملوا الدوله ديال هوك، كنسمعوها كتقول طلبات ملاعب في المستوى، ملاعب مغطاة، ملاعب جميله. هاد الامور بكل صراحه ما هياش من الطلبات ديال الكاف. الكاف عندها طلبات اللي هي بسيطه باش انك تنظم كاس افريقيا، فكتحتوي على انك شروط ديال دفتر التحملات كيخص جوج ملاعب، يعني يكونوا الطاقه استيعابيه ديالهم 20,000 متفرج، وجوج ملاعب 25,000 متفرج، وجوج ملاعب يكونوا يعني هذوك كيكونوا كيستوفوا على واحد الطاقه ديال 60,000 متفرج، يعني يكونوا طاقه ديال اللي كتحترم الشروط ديال الفيفا، عكس الدوله ديال هوك اللي كنبقاو نسمعوا شي كلام وشي امور وشي اقاويل وشي احاديث بكل صراحه غريبه. فالمغرب فكما قلنا الملاعب ديال المغرب فهما في الملف ديال المغربي كاين 5 ديال الملاعب ولا 6. كاين ملعب الرباط، ملعب الدار البيضاء، ملعب اكادير، ملعب مراكش، ملعب فاس حتى هو يتعاود الاصلاحات، وكاين ملاعب جداد اللي هما كيتبناو في المغرب بمواصفات دوليه. كاين الملعب ديال الدار البيضاء الكبير غيكون اكبر ملعب في افريقيا. كاين ملعب ديال تطوان حتى هو كيتبنى، ملعب ديال طنجه، ملعب طنجه حتى هو غيولي ملعب كبير وغيولي عنده الطاقه الاستيعابيه ديالو كبيره بزاف، ويحيد له ديك الحاله بعد التحيد. الان دوزو عند الاخوه الجزائريين، فالاخوه الجزائريين حتى هما عندهم ملاعب في المستوى، ولكن خصهم يدخلوا لراسهم ان ماشي بالملاعب باش يمكن لك تاخذ كاس افريقيا. كاينه بزاف ديال العوامل اللي كتخلي الطرف الاخر يدي كاس افريقيا على الطرف هذا. فالجزائر عندها ملاعب في المستوى، ملعب الدويره، ملعب تيزي وزو بالقبائل، ملعب براقي، ملعب وهران، ملعب الدويره تاهي ملعب كيتصلح وغادي يكون في المستوى. فهاد الملاعب هذا كاملين غيكونوا في المستوى في الجزائر. ولكن الان خصنا نعرفوا الحقيقه. الان الاتحاد الافريقي فهو كيشوف ماشي غير الملعب، كيشوف بزاف ديال الامور، كيشوف هو واش يمكن له يربح. حاليا الصوره اللي هي يعني في المستوى والصوره اللي هي يعني دايره بوم في العالم هو المغرب. فالكاف الى عطى التنظيم المغرب فهو غادي يروج الصوره ديال الكاف وغادي يدخل اموال كثيره للكاف، لان الكاف الصالح ديالو شنو هو؟ الصالح ديالو كامله مش هو انه يربح اموال ويتنظم الكاف بمستوى عالي. وحنا كنشوفوا الارضيه ديال الملاعب في الجزائر ماشي بمستوى، بكل صراحه يلاه تفتتحت ولكن ارضيه ديال العشب الطبيعي ماشي بمستوى. فهذا هو العامل اللي يمكن له يدير الفرق ما بين يعني الدوله اللي غادي تنظم. وكنظن ان حتى الشروط ديال الكاف ما مكتوباش فيها ان لابد يكون يعني الملاعب عندك في المستوى وملعب، او لا ملعب يكون عندك مثلا مغطاة وجميل وانيق. كاين واحد الشروط اللي كتحدد الكاف، شروط بسيطه بصراحه ديالها، وهادشي اللي كاين الاخوان. وكنظن ان بزاف ديال التقارير تحدثت بان المغرب بنسبه 90% غياخذ التنظيم، وكنظن ان منطقي. والجزائر يعني ترشحت في الوقت الغلط، وكنظن تستاهل 2029 بكل صراحه، لان
كنشوفوا التنظيمات كيفاش كيكونوا. الجزائر اللي نظمتها هي غتكون دوره فيها ناجحه، ولكن هذا 2025 ان شاء الله بعد كتسهل المغرب وغيكون التنظيم في المستوى.